السلام عليكم. وصفتنا نهار اليوم لوبيا grelinée باللحم. نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير، ما تبخلونيش ب j'aime ومتابعة للمزيد من الوصفات. نمروا لطريقه التحضير. اول حاجة حطيت 2 كيلات تاع لوبيا في الماء، نغليهم غير 10 دقائق ونحيهم باش نحي لها الخليه. كيكوطه حطيت 3 مغارف كبار زيت، اللحم، حبه بصل كبيرة مطحونه وسنة ثوم كبيرة، قليهم مليح. بعد ما تقلاو نضيف لهم مغرف كبيرة طماطم مصبره ونقليها مليح. التوابل عندي 2 مغارف صغار فلفله حمراء، مغرف صغيرة حرور، مغرف صغيرة كمون. نحط شوية ماء سخون ونزيد نقليهم شوية. حط 2 مغارف صغار ملح واللوبيا. نمرق بالماء سخون ونبلع الكيكوطه ونخليها طيب على نار متوسطه. بعد ما طابت اللوبيا نزيد لها رشه تاع كمون. هذا هو الشكل النهائي لوصفتنا نهار اليوم. نتمنى ينال اعجابكم وتخلوا لي تعليقات شابين. الى الفيديو القادم ان شاء الله، تهلاو لي في روحتكم، سلام.